Ah bah je te préviens, je vais pas ici. سلام البنات. بارطاجوا ال live البنات، مرحبا بكم. اللي تحب تكوموندي سلعه فرنسي كونتاكتينا في ال privé. اهلين وعليكم السلام. البنات اللي تحب اي حاجة تكونتاكتيني في ال privé ريبوندي عليها. غير live خفيف برك. راكم راقدين واقيل. المهم راني نخليه مسجل. اللي تحب تكوموندي اي حاجة تبعث لي في ال privé. حليمة bonjour، ça va؟ شوفوا les pochettes هادو تاع المكياج روعه بالحروف، كل وحده قال لها حساب اسمها. كاينه هذه وكاينه هذه. تحب les gommages ثاني، هذا هايل روعة. ماشي الترك حبيبتي، هذه سلعة فرنسي تاع فرنسا. تحب تكوموندي اي حاجة مرحبا بها. ام الاحسن ما كانش، راهي فرغانه. Contraire على 12 ما تلقايش الغاشي. ايه شتي قلتي كي غتكملي كي غتكملي. البنات نقطع ال live ونخليها مسجل، اللي تحب حاجة ولا تكونتاكتنا في ال privé، ومازال نزيد ندير لكم في les magasins واحد اخرين.